Hi there. Today let's talk about sound of letter O with letter R. تعالوا النهارده حبايبي الحلوين نتكلم عن الصوت اللي بيعمله حرف ال O لما بيجي مع حرف ال R. بس في البداية أنا حابة أعرفكم معايا أصدقاء جداد ليكوا. معايا زيزي. هاي زيزي. هاي ميس. ومعايا زيكو. هاي زيكو. هاي ميس. جمال، أنا بحبكم جدا، بحب زيزي وزيكو خالص عشان هما شطار جدا. طيب تعالوا النهارده حبايبي الحلوين نتعرف على صوت ال O R اللي هو ميس انا عارفه. ايه زيزي؟ اور. ميس وانا كمان عارف. ايه زيكو؟ ما انا زيزي بتقول اور وزيكو بيقول ار. لا ايه طيب استنوا اي استنى يا زيكو، اهدى شويه. بصوا احنا نتفق بس في الاول ونقول لحبايبي الحلوين، بصوا خلينا نتفق كده ان انتوا مهما تختلفوا بالراحه نتفاهموا بالراحه. طيب تعالوا مع بعض نشوف النهارده صوت الاو ار عشان زيزي وزيكو ما يتخانقوش مع بعض وانا اللي في الاخر بضطرب. بصوا معايا حبايبي الحلوين، الاو ار الهارد ساوند بتاعها صوتها الاساسي اور زي الكلمات ديت، زي كلمه فورك اللي هي الشوكه، زي كلمه كورن اللي هو الذره، زي كلمه ستورم اللي هي العاصفه. يبقى الهارد ساوند بتاعه اور، لكن هلاقيه بعض الكلمات صوته زي كلمه work. لما بقول لحبايبي الحلوين يلا بينا نعمل الهوم ورك بتاعنا، اسمها هوم ورك مش وورك. كمان عندي زي كلمه word اللي هي لما بقول لكم يلا بينا نقول الوردز الكلمات. يبقى الهارد ساوند بتاع الاو ار او صوته الاساسي زي ما زيزي قالت اور، لكن في بعض الكلمات هلاقي صوته صوته ايه زي ما زيكو قال طيب يبقى احنا كده اتفقنا، وزيزي وزيكو صح، هما الاثنين صح. يلا يا زيكو صالح زيزي ولا سوري؟ سوري زيزي. يلا زيزي. سوري زيكو. يلا شطار. ايوه كده، دايما اتفقوا مع بعض وما تتخانقوش انتوا حبايبي الحلوين. يا رب النهارده تكونوا استفدتوا معايا انا وزيزي وزيكو وانبسطتوا. If you like my video don't forget subscribe and like. Bye.